ديال هاد الوقت مع شي براد ديال اتاي بالشيبه. يا سلام، شكون اللي عرف الاسم ديال هاد الاكلة يخليها ليا في التعاليق. بالنسبة للحشوه احتاجيت فيها البصله مقطعه، اللحم مقطع، الشحمه مقطعه، القزبر والمعدنوس، التوابل اللي غادي نخليهم مكتوبين اسفل الفيديو، وزيت الزيتون. نخلط الحشوه ديالي مزيان وها هي واجدة. غادي ندوز نصوب العجينة، احتاجيت فيها دقيق الفرص مع دقيق الفينو، خميره ديال الخبز والمليحه، وغادي نعجنها بالماء اللي يكون دافي. نعجن العجينة ديال الخبز ديالي عادية، الخبزة ديالي تكون مرخوفه شي شوية، ما تكونش قاصحة. ندلكوها ونعاودو نخليوها تخمر. هنا من بعد ما خمرت ليا غادي نديكازيوها، نحطوها هكا في شي حاجة باش نقرصوها ونعمروها من الوسط على هاد الطريقة هادي. ممكن تقسموها لجوج كريات وتعمروها كيف ما بغيتو. هنا ضفت البيض المسلوق مع اللوز اللي مقلي وغادي نسدها بهاد الطريقة هادي. خديت مقلة اللي مدهونه بالزيت ومرشوشه بالدقيق اللي غادي نطيب فيها نيت الخبزة. صافي طلقت الخبزة ديالي مزيان وعاودت خليتها تخمر، ومن بعد دخلتها طيب في الفران على عافية مهيله حتى طابت ليا هذيك اللحيمه من الداخل.